السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله الكل بخير. أنا عندي هنا هاي التنورة، راح تكون التنورة يعني لفستان السواريه، واسعة من تحت ذيل السمكة، وفي مسميات أكثر، يعني مسميات كثيرة لها. أنا بنزل أول خط هو خط الركبة، برتفع من 5 سنتي ل8 سنتي، وبعض الأحيان 10 سنتي بنرتفع. وبدخل هون أنا أول إشي بحط الخط تبع 5، بعدها بدخل 5 سنتي من أول خط. يا ريت تشوفوا الفيديو للأخير، لأن التنورة نفسها راح يكون في طريقتين إلها. أنا هون شايفين أول خط بدخل 5 سنتي تقسيمة للتنورة، وبنزل من أول خط لتحت، بزود يعني أحط زيادة من 20 ل15 سنتي حسب يعني الرغبة. يعني كمان من 15 ل20 ل30، يعني إذا بدكم إياها التنورة تكون كثير واسعة من تحت. أنا هون عم بشتغل على ربع البترون. هون راح يكون عندي الخط 41، ولازم ارتفع من الزيادة. شايفين اول خط عندي 41، ثاني خط اللي زودت فيه لازم يكون 41. بعمل التفاف، لانه لما انا اعمل هاي الزيادة اذا ما ارتفعت لفوق بصير يعني طايح على الارض القماش. هون انا بعمل التفاف. هون اول يعني هاي هنا خلصنا منها للتنورة. وإذا أنا بدي أوسعها كمان بوسعها من الجنب، تصل التوسعة ل30 سنتي. مثلا أنا كم عندي عرض التنورة من تحت؟ 5. ما في رقم محدد للتوسعة، انتو يعني حسب. هون الطريقة الثانية، راح أعمل طريقة ثانية. بطلع من أول خط كمان تقريبا طلعت، بتشوفوا الرقم 30 تقريبا، لأنه أنا بسجل دائما الصوت بعد تصويري للفيديو. الخط هذا راح يكون عندي، أنا سجلته 25 بس راح يكون عندي 40 تقريبا، لأنه هذا الخط اللي طلعت فيه من عند يعني هذا الخط ما أنا باخذه من عند التقسيمة، لا، راح يكون من التنورة، من أول خط للتنورة الجنب، أول خط للتنورة راح يكون عندي من 30 ل40 سنتي. بتشوفوا آخر الفيديو كيف راح أقصه. هون صار عندي نفس التنورة موديلين. أنا ثنيت الورق، أنا هون ثاني الورق، يعني ثنيت الورق على 2 مشان أطلع تنورتين بنفس التنورة. يعني هون أنا رسمت شكلين لموديلين لطريقة التوسعة الذيل السمكة. بتشوفوا آخر الفيديو كيف أنا راح يعني يكون عندي من نفس التنورة قطعتين، تنورتين، يعني شكلين، كل شكل لحال. يعني التوسعة من تحت، وفي توسعة من عند خط الركبة لبرا. هذا الخط طلعت فيه اللي كان مقاسه من 25 ل40 حسب ما أنا بدي الطول، طول التنورة من عند الركبة، من يعني تكون التوسعة من عند خط الركبة لتحت. راح ينزل هاي القطعة، هاي اللي طلعت بيها لبرا، راح هاي على القماش تنزل لتحت، يعني تكون نازلة لتحت، هي ما بتبين غير بالقماش. ان شاء الله برد بنزل فيديو قص لطريقتها، يعني اقص على القماش وتشوفوا. وبس هيك. شكرا لكم، يلي دخل عندي جديد على قناتي شكرا لكم. راح تشوفوا الفيديو كيف انا راح اقص. هون انا هون 41 كتبت الارقام، شوفوا الارقام كيف يعني راح اقص انا. يعني شوفوا الفيديو للاخير كيف انا هون شايفين. هاي اول قطعة اللي اشتغلناها توسعة من تحت، وثاني قطعة اللي باللون الاحمر التوسعة هاي اللي طلع، الخط اللي طلعنا فيه هاي راح على القماش ينزل لتحت. هذا الخط يعني لازم يكون طول خط الجنب.